والسلام عليكم l'équipe، رجعت لكم مقطع جديد. وهذا المقطع l'équipe دخلت مع صحابي دايرين clan، دخلنا كاع مع بعضاتنا وحاولنا انه نلعبوا raid وبيسات نديروا صوالح. راه ماشي فيديو واحد l'équipe، هذا شحال من فيديو وقطعت منه برك صوالح الزينة وحطيتها في فيديو واحد. اذا عجبتكم l'équipe هذه الفكرة قولوا لي باش ندير لكم منها ياسر كما هذا الفيديوهات، واذا ما عجبتكمش ديروا like وستناو الفكرة الجاية. هيا صلوا على الحبيب و let's go brothers. هيا let's go. قلت لك البلاندي، بلاندي وين راح البلاندي؟ oui. على بالك راني داس jackhammer وداس صوالح داسم في small stash داسم ودار عليهم الاخر. ان شاء الله يا ربي نلقاها برك. يو بابا بابا بابا، ضربني واحد، ضربني واحد، ضربني crossbow. بدنا نتحرك. Why kill naked man؟ I am just starting، please no، I'm just starting man. fuck والله قتلني عبدي. لازم تجوني والله غير لازم. هو وراكم هذيك مربيس. انا جاي، انا ربي يسهل له. الله يسهل عليه. هو روح تبارك عاوني ياسي. عندي base خاصني شوية تاع تعديلات، الافران سرقوهم الحي. وراك نجيك في ال Q6. شوف راك تلقاني هاز زجره من الله، جزرة ولا والله ماني عارف. جزرة جزرة من سناريه جزرة. جزرة. فيها جزرة جزرة. جزرة. يعني قدم الواحدة ذيك. يعني شيء، وينك انت؟ راني نشوف من الفوق ما بالي حتى واحد. هو بالي واحد، بالي واحد. شايف الدبة؟ اني انا هنا. انت هذا مخي. بابا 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 راك جايني بذا الحية دي. يا تل ياسر، يا تل ياسر. دب دب دب، esquive esquive esquive. يا رب هذه هي. هذه هي. الكود 2020. وديرها كدي معمرة loot. حتى الا level 1 ودوها لنا يا جدة. الا level 1 ودوها المكر. يوكا نروح نكمبيولو ولا يزبل نخدم يوكا. ودي قلت نخدمو nail gun، nail gun ثاني زين بالالا level 1. nail gun مقدر ياسر، ما يقدر ما يدير والو مع ال nail gun، تقبضوا بيه صاي. خاصنا قبل الا level 1. يلا نروحوا الاوكزيمات كش ما نلقاو. ما تجونيش. نجوك يهديك ربي. ودوك نرجعوا له، رانا امسامي ال base اصلا. هذا منطقة تاطر ولا كاين واحد؟ كاين واحد، كاين واحد، كاين واحد، كاين. ضربني ب crossbow طيحني والله. يا الفلاندي انا صاحبك على بالك. انا قلت لك انا نهضر معاك ما سمعتيهاش. زوج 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 زوج. قلت معاك، قلت لك كاين واحد، قلت لي ما هضرتيش انت، سمعت واحد قاعد يهضر. والله انسخبوا البلاندي والله. هم قتلونا البلاندي يهديك ربي. روح نروحوا لهم. هم امسامينا يا رب زوج. هروح لينا على راك ديرها. راني جايني كنت نفارمي، خاصني راني لقيت سوين نفارم ريسايكل ونجيكم. خاصني cloth. كاين cloth او كاين في ال base. وراك رايح يا يعقوب؟ يجرب. هروح تشوف نجمعوا شوي نخدموا بوات ونروحوا لهم في زوج. طيحوكم في زوج. في زوج ايه. طيحوكم بس في زوج. يا تنسخيبو كنت اللي هدرت. واحد هدر نسخيبو كنت وزيد انا ما عندي والو. قا يعقوب برك اللي عنده وتحموا فيه في زوج. انا ما عندي حتى حي. هاك واعطيني شوي نخدم، اعطيني شوي خشب نخدم الاخر. I am farmer bro. I am farmer. You farmer. هاك اخدم ها. هيا let's go. شوي I don't have any weapon bro. صفيتوا الخشب. اصبر لك ولا بالك ما ندريش نشرم، بالك يولوا هنا يسمعونا ولا يسمعونا؟ زعما يسمعوك ولا يسمعوك. انا سمعت كزيت الحجرات من بعيد. وش هذا هو ال base تاعهم الحلال. حسيت هذا ليهم ال base تاعهم كامبين هنا. هاي رانا كريسبو. هذا تا نقزته. لا كيف داخل هنا قتلوني والله. صح طوالات مكمبيين اقسم بالله. عندهم سلاحات. كسبوا قتلوك ضربة واحدة ولا شنو؟ طيحته ذا. طيحت واحد. يروح بلاندي. اوه ضربت الزوج قريب يطيح وقتلوني. راني في ال harbor، راني في ال harbor، راني جاي. What the fuck this game works. يو طاح اجري اربح. طاح ثاني الزوج. GG. جاي من قريب عن بالي درت من ديك. اروح هاني لاهي فيه. طايحين في زوز bro. طايحين في زوز. في زوج قتلتهم في زوج. راحوا طحت اروح. متت ان شاء الله يا ربي ما ينطش. اجري. ضربت ال base تاعهم هذاك برك. لا ما جاوش. الرسمي مش تاعو، راك تروح وكاجا تاعو ديك ال base. كش ما نجيب معايا، كش ما يوكا، كش ما حاجة الاخرى ما نموش اها. ام صعيبة. والله صح. والله انا قبل في زوج. والله قص طحت، كان جيت معبي دم زين ما نموتش. الحق صعيب وقبله déjà السيد دوكا. انا قلت لك البيساحة هذيك، قلت لك ثلاثة ولا ما ادري. هاي نسمع فيه، نسمع فيه يفرن فيك. وين السوبر ماركت مو تشوف فيها؟ قدام الهربور بعد. قدام الهربور. يا قد يقول لي الصوت ذاك يلاقي كوبين. طيحته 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 طيحته. زوزة. طيحت واحد، اروح عاوني، اروح اديت له ال crossbow تاعو، بصح اسهم ما عنديش. كرافتي ويلو يزه. هز الاسهم. طيحته الزوج، طيحت الزوج ثاني. اوه يا ال loot. شي. اوه الرب يا الرب وش ذا ال loot؟ هاي مسكيفي راني. يا ودي مصباح مكامبين من تما، ما قلت لك المرة الاولى وهو مازال مكامبين تما السيد. روح كمل، راه كاين شوية تاع loot ثماك ما تهز. راح نعطيك bow، راني هاز معايا اربع بوات. اربع بوات وزوج crossbow واقع. وكيوكا حتى ما فيهاش طلق. ايه هكاك الاخر هكا طلق اسهم ها. قلت لك والله يا اليوكا تنفع، قسما بالله قال اليوكا تنفع يا الاخر ما ماتش ورقد وكيتا. والله قصها. والله غير كيتشر قبضات السيد. الاخر قلت راقد يا شيخ. ليه نحلو راسك؟ على بالك اكلته منا كيتا منا. كش ما لقيت صوالح ولا والو. لقيت السناريه تاعك. شنو لقيت؟ السناريه تاعك. السناريه شنو الحية؟ سناريه جزر. ايه الزروديه نقولوا. ملي ماتوا مازال جاو هنا. كان كامبيون هنا بلاد جد داخل الطوالات نلقاهم هنا. كش ما حاجة ناكلها، هات لك كش ما حاجة ناكلها يهديك ربي. والله ما عندي والو. راني zéro على بالك. والله ما عندي والو، شيكولا سرقتها بلندي. بلندي كاش شيكولاطه بلندي. والله والو زرتي ماما ما كان والو. خاصني خشب كان كاين. ما عنديش، نبيع لك. بيع لي ما نبيع لك بشوية تاع شيكولا. ما كانش المشكل، كاين بطا فارغة كان. ما كانش والو، انا ثاني ما عنديش. هاك امسك هذه، هاك اقعد ثم اقعد ثم، شعل ذا شعل ذا نعطيك هاكا. ما يهديك. شحال نقصت لك شحال؟ 20. اوه ينعل، هو واحد هو واحد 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 واحد. هو عدي عدي عدي، طالع قدامي. شعل شعل. وجاني وجاني، هرب هرب هرب. نسخة بالتاع. هو دخل داخل، دخل داخل. باصة. داخل. ايه دخل. يعقوب عليه. شفتش حيوان كيما بلندي قسما بالله. يا خويا شوف كيف تحضر، ما عندي ما ندير. ضربني ضربني قاعد نوصل كيما كل شوف، هو ضرب الاخر ثاني. دل انا ضربت الاخر راني طيحته هو صاحبي، شاك تهدر. هذا الثاني ركب السيف. يهديك ربي البلندي عطيتني headshot راه. وما يفرق بين اصحابه وبين ال control. وين بين صحابي؟ شوف انا حنضرب حنضرب هذه انا. ها كنت قاعد normal من هنا، كنت قاعد لهنا normal. كان طالع وكان طالع هو كنت راح نضربه اياه وكان جا قدامنا. وش عنده؟ شو عنده؟ شو عنده؟ راه عندي 55 دمي انا من 100 طاح. OK l'équipe هنايا نلخصكم كاع واش صرا باش ما نطولش عليكم الفيديو. هنا l'équipe شفنا drop طايح، يما قررنا انه نروحوا نشتروا احصنه ونروحوا ليه، ولكن ما كانش عندنا سكراب الكافي باش نشتروا ثلاث احصنه، يما قرروا يروحوا برك هما بالاحصنه يشتروا برك زوج احصنه، لانه ما عندناش كما قلت لكم سكراب الكافي باش نشتروا ثلاث احصنه، يما قرروا يروحوا برك هما وراحوا l'équipe لوتو drop عادي وجابوا واحدة C4، لقينا فيه واحد C4، يما قررنا انه بهذيك الواحد C4 نروحوا نريدوا بها دار، ولكن l'équipe المفاجاة شوفوها وحدكم هنايا ما نقول لكمش انا. يا على بالك نقيل لكم واحد ال base باين زين ياسر ياسر. اوه الله الله الله، 8 الاخر. الهيبة الهيبة. هيا اللوحة هنا، بسم الله، واحد زوج. لوح لوح. C4. OK l'équipe انايا هنايا خرجت من ال base تاعنا، قررت اني نروح نكمبر الواحد حاب نقتلو هنايا، هو قتلني كاع من المرة الاولى، قعدت لي نكمبر وفجاة l'équipe سمعت واحد من صحابنا قال لي راها كاينه هليكوبتر صغيرة هبطت، ولا mini copter ولا مانيش عارف، المهم طيارة هبطت مسامي ال base نتاعنا، وفجاة قررت اني نروح نرجع ونشوف واش الوضع. واحد فيهم قريب يطيح. ما كانش باب ثاني يشكب حدا امبارح، حل الباب الاول يجيك direct. ايه يريدوا فينا. لا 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 طيحوا واحد خليته one shot فوق البيض هذا. اسمعني يا C4 C4 اذا لزمت لوحة طرطقها، ما تخليها لهمش ما تخليها لهمش. يعقوب قتلوك. وين نحط باب يا اخو قاعد بيا. رايحين هنا وهنا وهنا مكمبر مكمبر. او راح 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 راح. رفته. او راح راح خرج. او راح منه. في زوز راح هو. تقول في زوج راح. خليت له دم ولو والله. على بالك والله قضاك هذو يجوا يريدونا الرسمي دوك يجوا، او على بالك لازم نديروا باب حديد. OK l'équipe كما شفتوا هنايا جاو ومن بعد فجاة قرروا انهم يروحوا، وسمعتوا l'équipe انا شا قلت، انا قلت دوك يجوا يعاودوا يريدونا، وفعلا l'équipe حسيت روحي حسيت بهذاك الوقت، فعلا ما عقبتش ربع ساعة عاودوا رجعوا لينا. صورت بس كاين واحد ادخل با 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 با. رميت الباب بصح مت. يصير هو يريدوا فينا. هز الاخر، هز الاخر. ايوا اذا تحتمت اللوحة، اصبر اللوحة C4. اصبر كانت حتمت. كي لوحة وش الفايدة؟ يا خو الاخرى ما يدوهاش. لا الاخرى ما يدوهاش. كرافتي شي كريدي بكريده. حط حيط سيلي فاست. حط حيط سيلي بالاحتياط. بعد حطيت سيلي حيط. لا اصبر. اصبر. هم زوج دخلونا. دخلوا. ريحت واحد one dead. اعطيني كاش حاجة. انا وراك. عندي ايش انا طيحني واحد من بعيد يا الرب. هز عندي slow برك. عادوا ديروا باب. طيحني. قلت لك يجوا يريدونا ولا لا؟ OK l'équipe كما تشوفوا هنايا صاي خلاص ريدونا وكملوا كاع دارنا وداو كاع ال loot تاعنا، يما لا قررنا ان نروحوا نبنوا base deuxième وكاع، ولكن ثاني فشلنا فيه، يما لا قررنا نروحوا نبدلوا ال serveur كاع وندخلوا في serveur واحد اخر l'équipe. OK l'équipe ومن بعد دخلنا لل serveur كاع واحد اخر، كي دخلنا direct نافيغينا طيارة، نافيغينا امورنا كذا منا من هي جبنا bow، وقررنا ان نروحوا البلاصة تاع بوتات باش نقتلوهم ونجيبوا من ثم loot باش نقدروا نبداو نريدو l'équipe. كنت بدأت تتم. OK l'équipe البوتات كملناهم كاع، مع انه داونا وقت ياسر وكنا نصوروا في الليل، ولكن قررنا انه نقتلوهم كاع ونجيبوا ال loot اللي كاين لخاطر نحتاجوا loot، وكنا متاثرين من الهزيمة الاولى في ال serveur الاول، يما لا قررنا انه هذا ال serveur ندعسوه دعس l'équipe، يما لا شوفوا شو صار معنا. شوف نقول لك وين شايف ال outpost، شوف الفوق شوية ابني ثم كاينه واحد القلعة ضخمة. OK l'équipe واخيرا بعد ما لفينا الخريطة زين في زين لقينا بلاصة اسطورية باش نبنوا فيها l'équipe، قررنا انه نبنوا هنا ال base نتاعنا، وهنا راح يكون موقع ال base الاسطوري ولا بيت ال clan الجزائري. OK l'équipe وهنايا قررت اني نروح نرقد direct، حاولنا انه نروحوا للسفينه باش نقتلوا بوتات ولكن ما قدرناش l'équipe، بينا تعب بينا قعدنا ساهرين حتى للصباح l'équipe، ما قدرناش انه حتى نزيدوا نلعبوا، يما قررت ان نروح نرقد direct ونرجع قدوة باش نبدا نريد في البيسات. وكي رجعت قدوة l'équipe هنا المفاجاة، شوفوا شا لقيت. OK l'équipe كي رجعت الصباح تفاجئت بكمية loot ما نقولكمش اول مرة شفتها في حياتي، ولكن قليل وين تشوف هذا ال loot في Rust صراحة l'équipe، قليل وين ما تشوف كاع هذا ال loot في Rust، كمية loot رهيبة. مع انه l'équipe ما صورت لكمش هذه اللقطة، كي دخلت لقيت جماعة ريدوا الدار وداو اغلب ال loot اللي كان كاين في الدار، ولكن قدرنا نحافظوا على نص ال loot، والنص ال loot هذا قررنا انه نروحوا نريدوا به l'équipe. شوفوا شا صرا معنا. OK البلان ديالي بديت التصوير، normalement هذا ال loot اللي جبته البلانديه نموش. هذاك دقيقة عيطوا لي من الخدمة برك، من بعد كنت نهضر معاهم هذا وين. معليش خلي صوالح. لا فريت انا جاي دقيقة بقى. OK على بالك البلاندي راني رجعت كاع ال loot، عارفه لاحوه. لاحوه برا شغل يدسبن. دير la quadra 20 23. هاك النموش ال loot تاعك اللي خليته. دخلوا معنا ال clan يا البلاندي. ها دخلت صاي. هاك النموش، ها هذوك كل حوايج. جيب لنا معك فيول ما فيهاش. كاين الفيول، هاي كاين 1000. والو بصح ما فيهاش الفيول. هاي يهديك ربي. اوه بابا يهديك ربي البلاندي، شنو الحية ذي اللي جبتها؟ راني هذه وين شفتها على بالك. 116 C4، 150 roquette، 12189 الاخرى طلق حارق. بلاندي ربي كيفاش جبد ال loot، نسقسيك برك. وين راح؟ يا خويا شوف لنا base زينة ولا شفنا الاخر. ايه يلا نشوف base مادام هزين معنا ال loot. شوف كاينه base كبيرة هنا، كبيرة جاو يريديونا ما قدروش. نروحوا نريدوهم عادي اذا ما كفاوناش. هذه راه مريده ولا لا؟ لا ماشي مريده هذه. صاحبها مريده قبيلة شفتها على اساس انه مريده. لا ال design تاعها جاي جماعة. هاكم طلق. عند تعويض طلق. بش. OK l'équipe كما شفتوا هنايا ما درناش حساب كاع تاع l'auto-torrente، يا ما لا قررنا ان نروحوا للدار عن نرجعوا ونهزوا معنا ال roquette السريع باش نطيحوا هذه l'auto-torrente وندخلوا على الدار ونكملوا ال raid تاعها. L'équipe راه طايحة وراها. اطلع. ذاك base باين لي محترم يا ودي. محترم بصح فيه l'auto-torrente اللي فيه ما يفضلش. هذا ال roquette العادي. هاي طردقت. بلال. هلا. عندكم السلوم اللي كيف؟ انا نعسكم برا، اصبر نعسكم برا كش ما يبان. ارجع. راح بلال لوح وحده، روح. زوج. لوح زوج بلال فيها هذا. بس انا هنا. صاير. لا مش تضرب شيء. لوح normal شنو هذا؟ روح اضرب معي روح. قصدك ندير الاخرى؟ طاحوا. بالك كاش الاخرى. What the fuck is this؟ مريدينو. مش مريدينو. شنو؟ مخبيين loot في les étages، شوف تشيسي شحال فيها. Fuck واش دار الحديد؟ ايوا كاين الفوق. بابا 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 قشعرات تجيبني. طحت هزني. هزو دقيقة نسيلي برك باش نكملو ال raid براحتنا. هاي منا. يو مريدينو لايحين كاع ال loot بيدسبن. كاينه في صوالح. اوه روح تشوف روح تشوف بلندي، روح تشوف البلندي شحال roquette. روح لاباس كاين روكيتات هنا. وين مدسبلينو؟ شو قد عنده من M2؟ اضطروا شوية. بلاندي نضربوا منا، بلاندي نضربوا منا على بالك. هاي عندي 50 C4 12000 وين؟ نضربوا منا البلاندي. وراي القطة دوران. هاي ثم برك. ثم قد exact. ايه. دعوا لي يا واحد زوج. الرا. معليش كسرتها بس. دوك تتكسر. ديروا لي باك. كسرت ايه. قصدك ندير لك باك. يا رب يا الاسلحة، روح تشوف روح. ايه. هنا اللي نحتاجوه لقيناه. les roquettes وال C4. يا حسرة. ايكيات حي الراب. درت لي فريش لموشن. ازاي لسه عورها تيسي لتحته؟ كش ما فيها؟ خليتو فيها loot، ما خليتو فيها والو الله يهديكم. هو فريش. cloth عندك. اروح انا حطيت فريش شغل. دوك نديرو بسمه درك. شو ال C4 هذه اللي طايشه؟ هات لي انا نحطو، لازم انا نحطو. هزو عاد اعطيني، ما نقدرش. OK l'équipe، وبعد ما ريدنا كاع هذه القلعة كملناها كاع وسكرنا عليها وديناها ولات البيت الثاني ولا القلعة تاعنا تاع ال clan هذا الجزائري. ولكن l'équipe سمعنا صوت تاع جماعة قاعدة تريد في واحد ال base، ما لا قررنا انه نسكروا الدار ونروحوا لهم direct ونشيكوا واش الوضع. فرحونا بك في ال fight بزلطي ماما. نضرب بال roquette هنا صاحبي. بال roquette ايه عندنا صاحبي. يا خيرك يا ربي. والله هاك تضرب بال roquette هاك. كان فايتي ما نضربش. ايه خلاص هات. هما من تحت يريدي وانا هلندي فوق جبل باش ندو عليهم avantage. OK. موش خبطهم incendiary rocket هذيك اللي تحرق هذيك. اللي تحرق لهبلهم جدا. لهبها باش ما يقدروش يتحركوا. اي والله انا دورتها اللي تحرق. ما درتش ال roquette السريع، درت اللي تحرق. اي والله. ندخلوا عندهم ولا ايش درنا؟ ندخلوا عندهم. افتح لهم ال base، افتح ال base بدون roquette من هنا شريك. افتح ال base. من الداخل. dead اروح اخبط لي roquette. افتحها بيان نموش برك. اضرب هنا. الوسط. شعب. نهبط معاك ولا اهبط؟ اهبط معاه. ماشي بقى عبد فريد والباب تم. نضرب من فوق. اهبط صاي يلا. اخر ضربه ضربتها. شسرة. لوتشي كلش. انا عندش من جي سكر. كان والو معفن. ما عنده والو. هو كان يلوتي بالسنين. كان والو ايه. سيري له base. شكون اللي عنده كاش حاجة؟ ولو تاع تشيسي ثاني معفن. كان والو. هبل عليه من بلاندي. كان واحد جا. وين بريس؟ هنا. طيحته. قريب يطيحني والله، قريب يطيحني. ما طاحش. طاح. شفته طاح. ما خرجش بالشارع. اوندر بقى ما طاحش. ما ماتش. مش هو dead. One dead تلقاه اذا طاح. ايه one dead. ما ماتش كاع. Okay l'équipe، بعد ما ريدنا ال base الزاوج قررنا ان نروحوا نريدو direct ال base الثالث، ولكن l'équipe شوفوا شو صار معانا، مفاجاة نخليها لكم انتم تشوفوها. وراه ال base هذا بعيد شا. جا high quality هذا من اونلاين. وش رايكم نريد هذا الكبير تاع الحجار ولا تاع high quality؟ تاع high quality حاجة باينة. نبداوش بهذا خير يا خويا، دبر راسك. نديرو شغل ال raid base نريديو. كاين هنا طيارة ودير واحد هذا خير حسيت. اروح هاي نبدا ابدا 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 اصدم اصدم. ما يكفوناش 20 C4 بالك. نبداو البداية. لا 3 C4. 3 3. هاي واحدة لعيونك. درنا باقي. cloth شكون اللي عنده؟ يهديك ربي قزوج برك البلاندي على قلت لي 3. زيد زيد لا. بلاندي شوف، بلاندي شوف كش من يبوشي علينا. شوف تخبى في كاجي زينة. اصبر قلت لك اصبر اصبر. طربقت يا جدا. شحال عندك C4؟ لا لا اودي جاب لي ربي هذا تاع ال high quality. شحال بقى لك C4؟ بقى لي 10. اوه مت. Okay l'équipe كما شفتوا مانيش كاع كيفاه مت، الله اعلم كيفاه مت، هذه كاع مانيش عارف normalement كاع ما نموت في ذيك البلاصة، كنت متخبي زين في زين مانيش عارف كاع كيفاه صابتني ال C4، ولكن l'équipe عادي اصلا يعني تقريبا كملنا الفيديو هنايا، ولكن نوريكم بعض الصوالح برك اللي صرات معانا l'équipe. هذاك صديقنا اللي كان معانا سكر على البيت وداه وصاي وكلش، هذاك البيت ولا تاعنا، ولكن l'équipe انا كي رسبنت في الدار لقيت جماعة داخلين للدار تاعنا، يعني كانوا يريدوا فينا واحنا ما كناش جايبين خبر، يعني كنا قاعدين نريدوا احنا في ذيك الدار، هما كانوا يريدوا فينا، وللاسف l'équipe الشبيبة كاع خرجت وما قدرتش اني نقتلهم وحدي. شوفوا المقطع شاصره. شوف طعني، شوف والله غير قتلني داخل في الدار يعني. ونا يريد ونا ايه والله قصح والله راس بنت راح نزل سلاح قتلني direct. واحد ولا شحال؟ قتلني واحد اخويا. لا لا واحد ولا شحال؟ شحال واحد هما؟ والله ما على بالي، راس بنت جيت نهز سلاح قتلني واحد، لقيت شفت واحد. شكون هذا؟ لو قتلني بصح ما والله ما لقيت ما ندير، شا دير؟